راح نحكي عن الليمفوماز واللوكيمياز. اوكي، لأن الليمفوماز واللوكيمياز مهم تعرفوا how to approach patient with suspected lymphoma or suspected leukemia. Specific management for lymphoma and leukemia مش راح تسألوا عنها GBs لأنه it's pure okay oncological or oncological diseases. ولكن مهم نعرف شو هم الليمفوماز، شو هم اللوكيمياز، شو أنواع الليمفوماز واللوكيمياز، شو البرزنتيشن اللي بيجونا فيها عادة مرضى الليمفوماز واللوكيمياز. شو الليمفوما؟ It's a tumor of the lymphatic system. شو اللوكيميا؟ Hematological malignancies, tumor of blood, okay, tumors of bone marrow. فبالتالي نحكي عن tumors of the lymphatic system and hematological system. الليمفوماز واللوكيمياز في كثير أنواع، نحكي شوي in details. أنا هذا الليمفاتيك سيستم تاعنا، أوكي، مليان ليمف نود، وإنك تعرف إن السبلين is part of your lymphatic system. عشان هيك معظم مرضى الليمفوماز واللوكيمياز عندهم سبلينوميجالي. أو when you see splenomegaly you have to think of hematological malignancies. الآن عادة أنت لما تيجي تدور على ليمف نود مريض إجاك بسيرفايكال ليمف نود بدك تدور على كل الليمف نود. طيب بتعرف أنت لما يجيك مريض فيه نكس يونيك حسيت أنت في سيرفايكال ليمف نود بدك تدور على الأكسيلري ليمف نود، بدك تدور على الإنجوينال ليمف نود، ممكن تعمل إيميجينج تدور على الإنتستاينال والهايلر ليمف نود، بالأبدومين تدور على بارالوبتيك ليمف نود. هذا الليمف نود بتعرفوهم احنا ايش بندور عادة لما يصير في عندي enlargement of single lymph node. الآن البلاد ستيم سيلز بتوع من البون مارس بتقسموا إلى مايلويد ستيم سيل وليمفويد ستيم سيل. المايلويد بدخلوا فيه بروسيجرز اوف ماتوريشن، بيعملوا شيء اسمه مايلوبلاست، بعدين مايلوبلاست بصير لها ماتوريشن، بصير في عندنا الايوزينوفيل والنيوتروفيل بيزوفيلز، بصير في عندنا بليتلتس ار بي سيز. الآن الليمفويد ستيم سيلز بيدخلوا بعدين مش اسمه ليمفوبلاست، بعدين الليمفوبلاست بصير اسمهم ليمفوسايتس. الليمفوسايتس بتعرفون في بيتا ليمفوسايت، في تي ليمفوسايتس، وفي عندنا الناتشورال كيلر سيلز. وبالتالي هذول هم الهيماتولوجيكال سيلز اللي بيطلعوا من البون مارو at different stages of maturation. الآن الليمفوسايتس بيكسر إما بيتا سيل أو تي سيل. التي سيل من وين بيطلعوا من ثايموس جلاند، مظبوط؟ واي البيتا سيلز بيطلعوا من البون مارو، بيدخلوا في maturation والتيمتلي احنا بصير في عندنا accumulation of beta cells in the lymph nodes and accumulation of T lymphocyte at the inflammatory sites. Okay. الآن each stage of maturation يكون الليمفوسايتس أو الليمفوبلاست أو مايلوسايت أو مايلوبلاست في لها ريسبتورز، في لها جينيتيك ريسبتور، اوكي؟ ما تحفظوهم، ولكن هذول بيستخدموهم كثير جماعة الأونكولوجيست، اوكي؟ في التريتمنت، اوكي؟ إذا كان والله هذه تيومر، اوكي؟ اللي طلعوها ولا اكسبريس ذا CD10 جين، معناته هاي ريسبوند تو ذا كيموثيرابي اللي بيشتغل على CD10. فهذا بيستخدموه في نحكي لك phenotyping of the malignant cell to specify the chemotherapy or management plan. اوكي. كمان نفس الشيء في عندنا lots of CDs، اوكي؟ درستوا في الاميونولوجي، انتم عارفين اكثر مني هذا الحكي. كمان هذا الشيء فقط بيفيدنا في تحديد نوع المالجنسي والتيومر اوف ذا مالجنسي. فرضا انا والله طلعت عندي السيل اللي لقيتها هي بوزيتيف فور CD10 19 20 38 40 it is late pro beta cell، اوكي؟ بالتالي هاي مشان نحدد السبيسيفيك تايب اوف ذا leukemia or lymphomas. اكيد مش راح تحفظوا هاي الاشياء. الآن التي ليمفوسايتس، التي ليمفوسايت في عندنا نوعين، اوكي؟ CD8 و CD4، اوكي؟
يعني السي دي 8 سيل بيقولها الكيلر سيل، خلايا القاتله سايتوتوكسيك سيل. واي سي دي 4 هي الخلايا المساعده تي هيلبر سيل. ماشي. So في عندنا mainly two lymphocytes CD4 and CD10 CD8 اسف. يعني الهيلبر تي سيلز كمان في عندنا انواع كثير من الهيلبر تي سيلز او كولكس اوف هيلبر تي سيلز. ماشي. كل واحده في لها specific job and specific protein secreted from this cell. اوكي كلها فقط introduction بس مشان تعرفوا ايش راح نحكي. Lymphomas. Okay, lymphoma is a general term used for proliferation that arises as a discrete tissue masses. Leukemia is used for neoplasm that presents, okay, at the bone marrow and peripheral blood. So it's a hematological malignancy or tumor of the blood. Lymphoma باختصار هي cancer of the lymphatic system. Okay. Accumulation of abnormal cell at the lymphatic system, whether lymph node or spleen. Many lymphomas are known to be due to a specific genetic mutation. مشان هيك كل suspected أو كل confirmed leukemias و lymphoma بنعمل لهم genetic study وphenotyping وflow cytometry. كل hematological malignancies. هذا الشيء بنشوفوش مثلا بالسيرد malignancies. الآن الليمفوماز في عندنا نوعين، هوجكن ونان هوجكن، هوجكن ونان هوجكن. مين هوجكن؟ اوكي، هي عالمة، اوكي، اللي اكتشفت الليمفوما، اوكي. الآن هوجكن ليمفوما، طبعا هوجكن ليمفوما مين بيعرف شخصية ماتت بهوجكن ليمفوما؟ لك حسين الله يرحمه، لك حسين كان عنده هوجكن ليمفوما، اوكي. الآن Hodgkin lymphoma are a group of cancer which originate from lymphatic system. It was named after Hodgkin was first described قبل 200 سنة. الآن الهوجكن lymphoma فيهم specific cells بدي تعرفوهم بحبهم بالامتحانات، أوكي؟ فبنقرأ وسيلة الليمفوما مشانها. الريد and stripping cell هلا احنا بنشوفها. ريد هذا هي، أوكي؟ ريد ستيرنبرغ سيل، أوكي؟ مين هو الار اس؟ هذا ما بعرفوش ولكن هسه بنشوف ايش هي الار اس cells. Hodgkin lymphoma was the first cancer which could be successfully treated by radiation therapy and also by combination chemotherapy. Hodgkin lymphoma بشكل عام is a benign lymphomas. Okay. The risk of the rate of success therapy and the cure from Hodgkin lymphoma is very high. It's very high. Okay. طيب من وين تطلع الهوجكن ليمفوما؟ معظم الليمفوماز واللوكيميا تطلع من بي سيلز مش من تي سيلز، من بي سيلز. يعني most of the tumor of the hematopoietic malignancy بيطلع من بي سيلز. الهوجكن ليمفوما بيطلعوا من بي سيلز. ريد ستيرنبرغ سيل or RS variant هاي التيومر اللي احنا عادة بنشوفها او سبيسيفيك تيومر او سبيسيفيك كانسر سيل اللي احنا بنشوفها في الليمف نود بنلاحظ منها بايوبسي. Most cells affected lymph node are polyclonal reactive lymph node, not a neoplastic cell. يعني risk of malignancy ريسكها تكون سيئة أقل. الريد ستيرنبرغ سيل اللي هم هذول انتم شايفينهم زي هاي وهناك زي بيرتين عيون، اوكي؟ ماشي زي بيرتين بيرتين جنب بعض، اوكي؟ هاي هو الار اس سيل تحفظوها. الامتحان بيجيكوا صورة شو هاي السيل؟ ريد ستيرنبرغ سيل which indicate the Hodgkin lymphoma. Hodgkin lymphoma. So أول شيء بتعرفوا Hodgkin lymphoma specific cells اسمها RS cells. الآن RS cell اوكي السين تقريبا ما فيش مريض عنده Hodgkin lymphoma. طبعا Hodgkin lymphoma انت في تيومر اوف الليمف نود، اخذنا الليمف نود وديناها للمختبر ماشي الحال بدي يوريني الار اس سيل. اذا شفنا الار اس سيل single RS cell is enough to diagnose Hodgkin lymphoma. ليش انا بهمني اميز Hodgkin من non Hodgkin؟ لان treatment is different. Treatment is different from non Hodgkin lymphoma. Common feature of all Hodgkin lymphoma عادة بيكونوا large cell which with classically binucleated or bipolar central nucleus اللي احنا شفناها هنا Paul's eye. اوكي الصورة اللي انتم شفتوها
للإميون ليمفوما. اوكي. Variants في other variants. Requirement of RSL for the initial diagnosis is absolute. بالتالي ما تقدر تحكي Hodgkin lymphoma بدون RSL. So it's mandatory to confirm the diagnosis. ال RSL express specific receptor، ما تنفذهم طبعا specific receptor، ولكن هذول بطلعوا عليهم في التريتمنت. Most current studies indicate that RSL of Hodgkin lymphoma are lymphocytic in nature, and the great majority of these cases are B cell origin. So most of the tumor are B cell origin, and this RSL, okay, is mandatory to confirm the diagnosis of Hodgkin lymphoma. الإبيديميولوجي تقريبا بشكل 1 من 20 من البول كانسرز، واحد من 0.58 اسف 0.58 اوكي، يعني 1 من 200. الانسيدنس تقريبا 3 بال100,000. It has slightly male predominance. In fact تقريبا نفس الشيء male to female ratio. It is rare in children younger than 10 years. It has bimodal peak of distribution عادة تصيب young age والelderly called twins and or elderly. ما بنشوفه عادة بالأطفال. It's rare to be seen in childhood. Childhood بنشوف احنا أكثر leukemias. اوكي. lymphoma بتكون non Hodgkin، بس الهودجكن أقل بكثير. Presentation. كمان نحكي عن lymphoma. The most common presentation of lymphomas is lymph node. Lymph node enlargement. Lymph node enlargement. So the most common presentation is asymptomatic lymph node enlargement. وانت كلمة asymptomatic لما نقدر يجيك على العيادة عنده painful lymph node, it's more likely reactive infectious. ماشي الحال؟ لما يكون painful انت بترتاح. viral infection كمان لك lymphadenitis. بس لما تكون painless اوكي risk of malignancy يزيد. So painless lymphadenopathy typically in the neck. يعني cervical lymphadenopathy. ما بيجي cervical lymph node enlargement يكون painless. You will have to think of lymphomas. Cervical lymph nodes are involved in most cases. يعني بعض المرضى Hodgkin lymphoma يكون عندهم cervical lymph node. So the most common lymph node involved in the Hodgkin disease is cervical. Mediastinal lymph node is seen in about 50%. That's why مباشرة أنت بس تشيك بي lymphadenopathy مباشرة أنت راح تصور CT chest. ليش بندور نعمل CT chest؟ عشان نشوف ال widening of the mediastinum. نشوف higher lymphadenopathy or mediastinal lymphadenopathy. ال wide mediastinum كان هنا cervical lymph node خلاص it is lymphoma. It is lymphoma. They may produce symptoms like chest pain, cough, and dyspnea. Intradiaphragmatic involvement is rare. يعني هذا بيكون كل presentation احنا above the diaphragm. Cervical, hilar, mediastinal, axillary. rare يكون أنا في عندي والله para-aortic أو inguinal lymphadenopathy. Other less common symptoms are pruritus, itching. Okay, الitching بذكروها دائما في الليمفوماس. Itching. Alcohol induced pain. Okay, المريض يكون في عنده lymph node. If he drinks alcohol يصير في عندنا pain in this lymph node. Okay, the alcohol induced pain is a specific sign for a specific symptom for Hodgkin lymphoma. Lymphotic syndrome. Okay, about the lymphotic syndrome or not. One of the causes of lymphotic syndrome is lymphomas. Okay, lymphomas. ماشي الحال ممكن تعمل lymphotic syndrome. خاصة بالبرينس lymphadenopathy. erythema nodosum. تعمل erythema nodosum. اوكي، يصير في عندنا redness موجودة على legs. ماشي الحال which indicate the presence of lymphoma, ممكن TB، ممكن hematological diseases. erythema nodosum. الآن any patient with hematological malignancies ممكن يجينا ب symptoms of bone marrow failure. ماشي الحال. شو يعني bone marrow failure؟ يعني مشكلة في white blood cell، فبالتالي ممكن يجينا ب leukopenia infection أو high white blood cell، ولكن high white blood cell يكون immature or non functioning، فبالتالي infection. أو anemia.
انيميا ممكن تكون نورموسيتك انيميا او هيموليتيك انيميا، ترجمه برزنتيشن اوف انيميا، او ثرومبوسايتوبينيا، وبالتالي بيجونا بليدنج. ممكن يجيكوا كل المحاضرتين هذول هيماتولوجيكال مالجنسيز بسيمتومز اوف انيميا، symptoms of leukopenia or symptoms of thrombocytopenia. Hypercalcemia. الهايبركالسيميا درسنا احنا قبل هيك عن الهايبركالسيميا. The second most common cause of hypercalcemia is malignancy. One of the malignancies كانت الليمفوما. هناك الليمفوما may produce 125 vitamin D or interleukin which may produce more calcium. ماشي الحال؟ وبالتالي الليمفوما ممكن يجونا في hypercalcemia. اوكي. في شيء كمان بنحطوه اللي هو P symptoms تعرفوها. P symptoms which indicate the presence of malignancy, hematological malignancy واحيانا TB اللي هم fever, night sweat, weight loss. مشان هيك المريض بيجيك بليمف نود بتسأل انت الاسئله هذول. fever, weight loss, night sweats. About 30% with P symptoms. ثلث مرضى Hodgkin بيكون في عندهم P symptoms. شو هم؟ fever. And could be maybe the first presentation المريض يجينا بشيء اسمه fever of unknown origin. شو fever of unknown origin؟ مريض يجينا بفيبر prolonged fever بس انت ما لقيت فوكس لهي الفيبر. ماشي؟ يعني مريض اجاني انا تونسيلايتس عنده فيبر 7 ايام 10 ايام طلعت على الحلقه لقيت فيه لارج تونسيل، هاي ما صارت فيبر اوف unknown origin. ولكن مريض in 2 weeks على الاقل فبراير دورت له على اسباب كثير انفكشس كوزز وما لقيت سبب، بدك تفكر في المالجنسي. بدك تفكر في مالجنسي. بالتالي prolonged fever at least 2 weeks وما لقيت origin you have to think of cancer. Okay, and one of the common malignancies ممكن يجينا بفيبر of unknown origin is lymphoma بشكل عام، مش Hodgkin lymphomas. اوكي تمام. نايت سويتس بتعرفوا كلها بدك تفكر بالتي بي ومالجنسيز خاصه الليمفوماس. ويت لوس بكون عندي انا ايش significant ويت لوس، مش والله خسران 2 كيلو ماشي الحال، كنت 10% loss of your weight in 6 months. and هاي lymph node مريض ممكن يجينا بكل بساطه painless lymphadenopathy ماشي الحال، cervical, axillary عادة بيكون زي ما حكينا لكم above the diaphragm enlargement of the lymph node. لنشوف causes of lymphadenopathy in general. lymphadenopathy مش دائما احنا بتكون عندنا ليمفوما، بالعكس اول شيء بنفكر فيه لما يصير في enlargement بالليمف نود ونصفه صار في عندنا enlargement of lymph node. مضبوط؟ ماشي الحال. شو الموست كومن كوز عادة؟ infection, viral infection. ماشي الحال. So infection is the most common cause of lymphadenopathy of enlarged lymph node. طيب بتفكر بانفكشن زي TB, viruses, brucellosis، بدك تفكر ب tumors whether lymphomas, Hodgkin or non-Hodgkin or metastatic cancer. tumor صار عندي metastasis via the lymphatic system. connective tissue diseases كمان ممكن تعمل enlargement of lymph node زي اللوبس. اوكي. sarcoid درست الساركويدوسس وكل احد اصلا في عندهم higher lymphadenopathy. اوكي. medication زي الفينيتوين كمان ممكن تعمل lymphadenopathy. فبالتالي الليمف نود هذا لا يعني انها كانسر، بالعكس بيقول الموست common cause of enlarged lymph node is infection. اوكي. infection. هاي الصورة شو شايفين فيها؟ وايد ميديستاينم ماشي الحال. لاحظوا الميديستاينم احنا ما بنكونش عندنا هيك جهة الأورطة ماشي، احنا هون عندنا الأورتيك أرتش ماشي الحال بيكون صغير بحيث نكون هاف مبين. أنا شايف enlarged وايد ميديستاينم. شو الكوز؟ شو الديفرنشال دايجنوستس لهي الصورة؟ ثايموس enlargement ممتاز. ثاينوما صح. mediastinal goiter طاق لهون. اوكي. انيوريزم aortic aneurysm aortic dissection. اوكي. او lymph node lymphoma mediastinal or hilar lymphomas. اوكي. and classification of lymphomas. lymphomas or Hodgkin lymphoma مقسم إلى 4 types.
اوكي. nodular sclerosis. nodular sclerosis Hodgkin lymphoma, lymphocyte predominant, mixed cellularity, and lymphocyte depleted. Okay, in the 4 types of Hodgkin lymphoma. The most common type is type 1, nodular sclerosis. Nodular sclerosis Hodgkin lymphoma. The best prognosis, lymphocyte predominant, second type. The worst prognosis, lymphocyte depleted. بالتالي أنواع الهودجكن ليمفوما بتعرفوها. The most common type is nodular sclerosis. Best prognosis, lymphocyte predominant, and the worst prognosis, lymphocyte depleted. Then, apart from the types of Hodgkin lymphoma, we have specific staging system. Staging system كمان بتعرفوه. الستaging system بنقسمه إلى 4 stages. Stage 1 ايش هي؟ إذا في عندي أنا tumor of single group of lymph node، فقط أنا عندي والله right cervical lymphadenopathy هي اللي فيها lymphomas. هاي بتكون stage 1. So single lymph node region or single extra lymphatic organ، يعني بس بالسبلين مثلا، بس بالثايمس، اوكي؟ فبالتالي single group of lymph node ماشي الحال or single region فيها الهودجكن ليمفوما، هذه كلها stage 1. إذا كان في عندي more than single عندي 2 regions stage 2. So stage 2 lymph node region on the same side of the diaphragm, on the same side of the diaphragm, or with limited contiguous extra lymphatic tissue involved. مثلا فقط أنا في عندي right cervical and right axillary، هذه كلها stage 2. Stage 2. Stage 3 both sides of the diaphragm include. بل عندك axillary، عندك cervical، عندك spleen. ماشي الحال؟ هاي صارت stage 3. Stage 4 عندنا disseminated، اوكي؟ lymphatic malignancy. صار في عندنا involvement بالمرض disseminated lymphatic malignancy. Multiple disseminated foci which include at least 1 extra lymphatic organ زي البالمرض. الآن بعدين نقدر نحكي في عندنا stage 1B و stage 1A. شو ال 1A وشو ال 1B؟ إذا موجود عنده B symptoms بنحط له B. يعني stage 1B عنده axillary lymph node و B symptoms. عنده single axillary lymph node ما في B symptom بصير اسمها stage 1A. ماشي الحال؟ الآن الإي أوكي مش مهم كثير في الستaging system، مش ما indicate localized solitary involvement of extra lymphatic system. يعني أنا فقط بكون موجود عندي في سبلين أو بالليفر أو بالبون مارو بحط له إي. طيب الإي معناها extra lymphatic involvement اللي هو سبلين ليفر أو بون مارو. ممكن تجيب لكم دكتور هاي السؤال مريض اوكي في عنده والله axillary lymph node ماشي، عنده spleen involvement، عنده pulmonary involvement، عنده B symptoms. شو الستaging لهذا المريض؟ فيها stage 4EB. ماشي الحال؟ stage 4 و E كانوا extra lymphatic و B كانوا في B symptoms. ماشي الحال؟ diagnostic work up بدك تاخذ اكيد هيستوري من المريضه او المريض، physical examination، work up. اهم شيء بالورك اب انك تاخذ الليمف نود. ماشي الحال؟ الليمف نود احنا نعملها بايوبسي. ماشي الحال؟ احيانا اذا المريض بيكون والله انا في عندي سنجل ليمف نود واضحه جدا، ترى بنعمل شيء اسمه اكسجينال بايوبسي. شو معنى اكسجينال بايوبسي؟ مش انك تاخذ اي فقط من الليمف نود، شيلها كلها وديها على المختبر، خاصه تكون واضحه. لما نريد في عندي بارا اورتيك ليمف نود ماشي او intestinal ليمف نود، لا نعمل سي تي جايدد بايوبسي. ماشي الحال وبنشوف. بس اذا كانت الليمف نود واضحه وظاهره لك تعمل اكسجينال بايوبسي، شيلها كلياتها. ماشي الحال؟ بتوديها للمختبر حتى تحكي لنا ايش فيه. وبنستخدم كمان احنا دائما البون مارو بايوبسي. Any patient with suspected lymphomas or leukemias ناخذ عين البون مارو بايوبسي. For the staging system دائما في الأونكولوجي اوكي لما تيجي تعمل staging بدك تشوف الانفولفمنت. احنا ما بنعرف هذا الكانسر وين واصل،
وبالتالي بدك تعمل شيء اسمه CT neck chest abdomen pelvis. بتصور الراس ولا رجله CT neck chest abdomen pelvis وبتعطي كونتراست بتشوف الليمف نود. هذا تعرف انا وين الانفورمنت. يعني مريض انا كان عندنا سيرفايكال ليمف نود اخذنا اكسجينال بايوبسي طلعت والله هي ليمفوما. طيب بدي اشوف هذا النكست ستيب ستيجنج ماشي الحال حتى ستيج 1 ولا 2 ولا 3 ولا 4 بتصور CT neck chest abdomen pelvis لان هاي مشان تعمل ستيجنج. apart from the CT نعمل شيء اسمه PET scan. هذا ما بعرف شو البيت سكان؟ نكلية ميديسن للجسم كلياته ماشي الحال؟ الكانسر السيل عادة بتاكل المادة الملونة ماشي الحال؟ وبالتالي أنا في عندي مور ذان ريجن ماخذ المادة الملونة ما كنا بنحكي عن ادفانسد اوكي ليمفوما. الادفانسد التيومر الريجيمنت اوف كيموثيرابي اند راديوثيرابي ممكن يتغير. بالتالي نعمل CT سكان ونعمل بيت سكان. البيت سكان بيستخدموا مادة اسمها فلودرو ديوكسي جلوكوز FDG فلودرو ديوكسي جلوكوز. بس اعرفوا البيت سكان. شو بنعمل الفحوصات؟ بنعمل CBC اكيد نشوف في ليوكوبينيا ولا ليوكوسايتوسيس، انيميا، ثرومبوسايتوبينيا، ليفر فانكشن تيست، رينال فانكشن تيست اوكي. لان هذول المرضى ممكن يدخلوا شيء اسمه تيومر وايسس سيندروم. تيومر وايسس سيندروم. فلو سايتومتري اند سايتوجينيتك ستدي بناخذ كل الهيماتولوجيكال مالجنسي وروحوا للجينيتك لاب ماشي الحال بحيث انه نعمل جينيتك اكسبريشن نشوف شو الجينز الاكسبريس ات ذا ليمفاتيك تيومر. الاي اس ار لاكتيت ديهيدروجينيز، الاي اس ار لاكتيت ديهيدروجينيز والكالسيوم هذول انديكيت هاي تيرن اوفر ماشي الحال. مثلا في عندي اكتيف مالجنت سيل بون مارو بايوبسي. لأن هاي الصورة تاعت البيت سكان هيك بتكون. كان هاي المريضة عندها تيومر بنعمل لها بيت سكان. البيت سكان المناطق اللي ماخذة المادة الملونة هي عادة بتكون اوكي اكتف. ترى مش دائما تكون كانسرس هي اكتف. البيت سكان هي مش سبيسيفيك ما بتحكي لي هي كانسرس لكن في عندي اكتف لأنه أحيانا ترى الانفلاماتوري سيلز فاضية ماشي الآن ولكن تعطينا فكرة عن الانتشار للكانسر. التريتمنت بشكل عام ما تحفظوش التريتمنت للهيماتولوجيكال مالجنسيز الا في سبيسيفيك بحكيكم عنها ولكن عادة التريتمنت از كيموثيرابي بلس راديوثيرابي اند في شيء اسمه بون مارو ترانسبلانت. تذكروني دائما في كل الهيماتولوجيكال مالجنسي في خيار اسمه بون مارو ترانسبلانت. لأن early stages without a bulky disease or peak symptoms may be treated with chemotherapy for 2 to 4 cycles. هذا بس مشان نحكي لك إنه هاتشكن ليمفوما يكون early stage 1 stage 2 فقط في منطقة محددة axillary cervical مثلا أوكي could be treated by 4 cycles of chemotherapy يصير في remission. يصير في remission. شو معنى remission؟ stop the disease ماشي. ممكن بعدين يصير في recurrence ممكن يصير في recurrence مظبوط. Advanced stage ممكن يحتاجوا more cycles 6 to 8 cycles. The regimen of chemotherapy بنستخدم عادة بالهوجكن ليمفوما اسمه ABVD okay which indicate the types of chemotherapy يستخدم adriamycin, bleomycin, veriplastin and dacarbazine. لأن الهوجكن ليمفوماز هم الليمفوماز يعني tumor of the lymphatic system يبان لهم ال RS cell. بدون RS صار اسمها نون هوجكن ليمفوما. عادة بتكون بي سيل ولا تي سيل؟ بي سيلز. بي سيلز. الآن كيف النون هوجكن ليمفوما بتختلف شوية بالسيمتوم عن الهوجكن ليمفوما؟ رابيد اوكي aggressive brainless enlargement of the lymph node ماشي الحال يكون more acute onset enlargement of the lymph node. Progressive swelling of legs, swelling of face خاصة صار في عندنا lymphatic obstruction ماشي الحال صار في عندنا inguinal lymph node سكرت lymphatic circulation صار في عندنا leg edema ماشي الحال. Pale skin or dark itchy patches of skin في شيء اسمه mycosis fungoides اللي هي part specific type of the non-Hodgkin lymphoma affect the skin. Difficulty in breathing or chest pain هذا المرض يكون عندهم intestinal or hilar lymphadenopathy يصير في progressive shortness of breath.
Pleural effusion, okay? Pleural effusion. One of the causes of pleural effusion is malignancies, hematopoietic lymphomas. Bloating, cramping, diarrhea, flatulency اللي بصير في عندنا احنا abdominal involvement with a lymph node, spleen or liver. Abdominal pain, distension, constipation, appetite loss, weight loss, fever. اوكي بنحكي هنا عن B symptoms هاي موجودة في الاثنين. Increase sensitivity to infection كمان هي موجودة في الاثنين. Symptoms of anemia, symptoms of thrombocytopenia, symptoms of infection بتشوفها بالتنتين. فبالتالي الفرق بين النون هوجكن والهوجكن عادة الكوز of the non-Hodgkin lymphoma بيكون more acute and more progressive. Less than 85% of non-Hodgkin lymphoma are beta cells. يعني 85% B cells. These lymphomas are either بقسموها لنوعين. Indolent اللي هي low grade non-aggressive okay but incurable ما بطلب منها المريض اوكي ما في cure. الindolent non-aggressive ما في منها cure. Why? The aggressive okay are potentially curable. فبالتالي aggressive non-Hodgkin lymphoma ممكن يصير منهم cure but indolent are non-curable. لأن أنواعهم بيعتمد على نوع السيلز. اوكي الآن بنعرف في البون مارو بصير في عندنا maturation specific stages حسب وين السيل صار فيه التيومر بنقسم الأنواع الليمفوماز. إذا كانت available of the mantle cell اسمها mantle cell lymphoma. إذا كانت available of follicular B-blast بصير اسمها Burkitt cell lymphoma. كانت available of B-blast بصير اسمها diffuse beta cell large lymphoma. عندنا follicular lymphoma، عندنا mild lymphoma، عندنا CLL وعندنا CML. المايلد ليمفوما هذا بيعرفين المايلد ليمفوما؟ هاي اللي بتصير بالستومك stomach which is caused by H. pylori. يعني Helicobacter pylori may cause gastric lymphoma. Gastric lymphoma بيحكوا لها maltoma. The treatment of gastric lymphoma is antibiotic. The eradication of H. pylori and may cure this gastric lymphoma. تذكروا في كانسر تعالج بالانتيبيوتيك yes okay اللي هي maltoma okay which is caused by H. pylori. So في عندنا lots of types of non-Hodgkin lymphoma. كثير انواع non-Hodgkin lymphoma. The most common هي diffuse large B cell. So the most common is diffuse large B cell. عندنا الfollicular lymphoma second most common. هذا بشكل تقريبا 50% of all lymphomas. Diffuse large B cell and follicular lymphoma. عندنا lots of types. يعني الانابلاستيك والبيركتس والموست بيكون very bad أو very poor. الآن أنواعهم تعتمد طبعا على نوع السيل whether B cell or T cell and most of them are B cells. إذا كانت precursor B cells تكون ALL acute lymphocytic lymphoma. peripheral B cell في عندنا أنواع كثيرة بيناتها اللارج B cell والfollicular lymphoma اللي هم common causes. إذا كانت T cells في عندنا كمان rare types of T cell lymphoma بيناتها specific type okay leukemycosis fungoides that affect the skin. لأن هذا سلايد بتعرفوه اوكي اللي هي الفروقات ما بين الاندولنت النون كيورابل ليمفوماز والاجريسيف كيورابل ليمفوما. عادة بيكونوا الاجريسيف أكثر. So 50 to 60% are aggressive. كونها aggressive فبالتالي الكورس تاعها بيكون aggressive ماشي الحال acute. الديسكريبشن السيمتومز في الاجريسيف ليمفوما عادة بتكون before diagnosis. يعني من اسبوع بلشت السيمتومز فبالتالي التيومر مش من زمان عنده. That's why the cure rate is high. while الindolent يكون عنده من زمان الليمفوماز بعدين اكتشفوا لأن الكورس تاعه كان ايش؟ mild indolent. يعني التايمينج بيكون كثير متأخر. الانست often no symptom and diagnosis can be incidental in many cases. هو من زمان في عنده الليمفوماز.
التريتمنت في الindolent non-Hodgkin lymphoma, because the growth is slow, the treatment sometimes not needed immediately. Why? The aggressive بتبلش بالتريتمنت مباشرة. لما تبلش انت في التريتمنت مباشرة في الكيموثيرابي بصير في عندنا وقتها هاي تيرن اوفر للبان مرة بدخل المريض بشيء اسمه تيومر لايسيس سيندروم. التيومر لايسيس سيندروم عادة بنشوفها في الاجريسيف تريتمنت وفي اجريسيف ليمفوما. تمام؟ الاوتكم الindolent respond very well to treatment, however the relapse is high. ماشي الحال؟ الكيور ريت أقل بكتير. Despite this patient can live normally for many years. التيومر بضل موجود ممكن يعيش 10 سنين و 12 سنة مع الليمفوماز ماشي الحال، لكن المايلد ديزيز بس ما في منه شفاء. Why? The aggressive non-Hodgkin lymphoma they have excellent response to therapy والcure rate بيكون high. أمثلة عليهم الindolent follicular lymphoma is the most common. Follicular lymphoma, these are other types including the malignancy. The aggressive diffuse large cell is the most common type. So the most common aggressive is diffuse large. The most common indolent is follicular. Highly aggressive, pediatric lymphoma, acute lymphoblastic lymphoma and AIDS-related lymphoma. وهذا بنشوفهم ان شاء الله. pediatric lymphoma بنشوفوها بافريقيا. يعني هذا الجدول بتحفظوه عن غيره. الانكولوجيست ما بيحفظوها. بالتالي كل type of the lymphoma زي ما حكينا لكم بيكون في specific antigen specific receptors accordingly بيحددوا الكيموثيرابي والريجيم اوف كيموثيرابي والراديوثيرابي. بالتالي بس مشان تعرفوا انهم كلهم بيختلفوا عن بعض. ولكن نسمع مع بعض. في اشياء بنحفظوها بنحطوها بالMCQs. البي سيل ليمفوما او most of the lymphoma بصير في عندنا ترانسلوكيشن في كروموسومز 14 و8 او 14 18 14 18. البي ديفيوز لارج بي سيل ترانسلوكيشن 14 18 او 8 14. البيركت ليمفوما 14 8. الفوليكولر 14 18. سو 14 18 او 14 8 موجوده في most of the non-Hodgkin lymphoma. المانتل سيل ليمفوما 14 11 كنا حاطينها هيك من قبل ما تحسين 14 11 صار ليمفوما سبيسيفيك تايب مانتل سيل ليمفوما ماشي الحال. 14 11 14 80 14 18 هذول موست كومن ترانسلوكيشنز بنشوفهم بالليمفوما. بس شو الدكتور هيسالوها اذا بدها تحفظوهم ولا لا. هذول حفظناهم بس هذول 14 11 14 8 14 18. الان الستيجنج حكينا لكم شو الستيجنج. سنجل جروب more than a group at the same site more than a group ولكن different site ممكن يكون في عندنا involvement aggressively وستيج 4 انا يكون في عندي aggressive metastasis. الان هاي البون مره اخذها بستعمل في المستشفيات في روتيشن باطني. راح تعملوا شيء اسمه بون مره اسبيريت اند بايوبسي. كيف احنا بنعمل بون مره اسبيريت في سبيسيفيك نيدل. هاي النيدل احنا عادة ناخذ البون مره اسبيريت فروم ذا إيليك كريست فروم ذا إيليك كريست. زمان كانوا ياخذوها من الاسترنم ماشي الحال، لكن الاسترنم الواحد بيخاف ياخذ من الاسترنم ماشي الحال. ذاتس واي ما حدش الان بياخذ من الاسترنم، الكل بياخذ من الإيليك كريست. بتنيم المريض زي فكره اللمبر بانكشر ماشي الحال. هذا lateral decubitus position بتحاول تدخل النيدل deeply to the bone marrow. لأن أول ما تدخل أنت بتسحب شيء اسمه bone marrow aspirate. البون marrow aspirate شو بيكون عبارة عن بلوت. بيطلع معك بلوت، هم كلها bone marrow aspiration. بعد ما تاخذ البون marrow aspiration بتشيل النيدل اللي أخذت منها الفلويد اللي هو البلوت، بعدين تدخل في العضل. تدخل في العضل. العضل ايش بتاخذ؟ بون marrow بايوبسي. كده ترو كات بايوبسي فعلا تدخل بالعضل تاخذ بايوبسي. فلما نيجي نعمل بون مارو بتاخذ عينتين. تاخذ اسبريت اللي هي بلاد اوف ذا بون مارو، وبتاخذ عينه بون بايوبسي ترو كات بايوبسي حتى توديها المختبر
البيوبسي بشوفوا شو نوع السيلز، والاسبريت بيعملوا فلو سايتومتري عن جينيتك ستاديز. ماشي الحال؟ كان يكون مريض سسبكتد ليمفوماز لوكيمياز ده بتعمل له البون مارو اسبريت اند بايوبسي. هاي الميديا اللي احنا بناخذ منها الاسبريت اند بايوبسي. These are rare representation، اوكي، ولكن انا شفت حالي بحياتي اللي هي المايكوسيس فالجولبس، يكون في عندنا تيومر انفولد ذا T lymphocyte of the skin، اوكي، بس مشان تعرفوا انه في specific part of the skin اسمه mycosis fungoides. التريتمنت الاندولنت احيانا ما نعملش شيء، لان هذا التيومر بيكون مش بروجريسيف، ماشي الحال، بيكون اندولنت بطيء الانتشار، ممكن ما يعمل سيمبتومز للمريض ويعيش المريض 10 او 12 سنه بدون ما تعمل تريتمنت، فاحيانا you can just watch wait and see، ماشي. The median survival of patients with indolent lymphomas are 10 to 15 years. ممكن يكونوا يعيشوا 10 15 سنه بدون ما تتدخل، اوكي. الاجريسيف لا راح نستخدم كيموثيرابي في سبيسيفيك تريتمنت بتحفظوها. بروتوكسيماب. بروتوكسيماب is anti-CD20. anti-CD20. وبالتالي CD20 expressing tumor، ماشي الحال، الفلو سايتومتري والجينيتك ستدي you should give him rituximab، اوكي. في يجي نحكي له R-CHOP ثيرابي. الR indicate rituximab. rituximab اذا في عندك CD20 positive، that's why في هذول المرضى كلها بنعمل احنا جينيتك ستاديز يحفظوا rituximab. So الR-CHOP ثيرابي هاي R indicate rituximab. في بعض احيانا بنستخدم احنا انتراثيكال كيموثيرابي، اوكي، خاصه بتصير في عندنا النيورولوجيكال انفورمنت. كلمه انتراثيكال يعني بتعطيها في السباينال فلويد، ماشي الحال، اوكي، بتعمل لمبر بانشر بتعطيهم انتراثيكال كيموثيرابي. The only medication that's given intrathecally are methotrexate, cytarabine and steroids، اوكي. ولاحظوا الستيرويد يدخل في الريجيم اوف كيموثيرابي، ماشي الحال، هذول الادويه بتعرفوها. surgical removal of involved tissue، فبالتالي في role of surgery في الليمفوماز، يس، اوكي، اذا في عندنا لاي single group I have to remove this. H pylori eradication in maltomas، اوكي، maltoma تذكروها مليح. And you have to think of bone marrow transplant. bone marrow transplant في role radiotherapy، يس، في role radiotherapy في management of Hodgkin and non-Hodgkin lymphoma. Factor that confirm adverse prognosis، هذول المرضى لهم يعني worse prognosis. above 60 high serum LDH، اوكي، مشان هيك قلت لك بنعملهم ESR calcium LDH. stage 3 or stage 4. stage 1 و stage 2 بالنسبه لهم ممكن يكونوا بشهر، اوكي، او 4 cycles وذاتس ات. poor performance cells، في عندي انا comorbidities، اوكي، بس انه فرصه انه يكون البروجنوسيس تاعي اسوء بتكون اكثر.